احمد خير؟ شو في؟ ايه خاي، لك هي اليوم في طيارة عم تدق لي من الصبح، عم تبكي ما بعرف ايش بها وعم تموت، تدخل على المشافي، قال تركت حبيبها، ما بعرف ايش صار بيناتهم، تركوا ما بعرف حالتها حالة هالبنت. يارا تركت حبيبها؟ يا زلمة كثير، انا كثير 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 بنزعج هالبنت انا. لا مش هالضوء بالحرام، كثير نهارت انا هلا عليها. اعطيني رقمها، انا هلا بدي اقول، هلا بدي اقول لها انا. ايه خاي، انت الله يرضى عليك، احكي معه انت بما انك انت اقرب واحد لها، احكي معه وصية يعني طالع من هالمرحلة هي، لانه البنت كثير كثير تعبانة. على كل حال انا هلا ببعث لك الرقم برسالة، وانت ايش بصير معك خبرني. ماشي روحي، سلام، الله معك. ايه يارا، سمعت انك تركتيه لهذا ما بينذكر، خير شو القصة؟ طلع كتير حقير هذا الواطي، انا اعطيته كل شي، اعطيته حب وامان وحنان، بس طلع خاين وكلب واطي وحقير كتير. please عبد ما تذكر لي اسمه طايل، وانسالي الموضوع، لا تجيب لي سيرته ابدا، تعبان كتير منه انا. ايوه انا كنت متوقع هيك شي من هيك ندل، اصلا انا ما حبيته. please يارا ما تبكي، عادي عادي يعني، انسي ولا بالك. انا كثير قلبي متقطع عليكي، انصدمت كثير. انا لازم اشوف، انا اليوم لازم اشوفك هلا. ماشي يلا بستناك المطعم الامريكي، bye. ايه يارا، عبد سمعت انك تركتي حبيبك. ما مشكلة، بدي اياكي ما تفقدي الامل بالحب. لك حب شو يا زلمة؟ لك هذا في في حب؟ حب كله كذب، خيانة، غدر، قلة اهمال، ما في لهفة. تتجوزيني؟ الحب مشاعر واخلاص ووفاء، وجيب الشيخ رقد.